السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي منتظر، جاي لكم فيديو جديد. راح أعلمكم شلون تصيرون شرطة ب GTA San Andreas، بس لازم عندكم قائمة الغش. إذا تريدون تحملون قائمة الغش، تنزلون GTA San Andreas. راح أحط رابط الفيديو بالوصف أو بتعليق مثبت. أنا راح أحطه بتعليق مثبت لأن ما أعرف أحطه بالوصف. يلا هسه خلينا نبدي. طريقة كلش سهلة، شوفوها. يعني هسه انت راح تبدي هيجي، انزل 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 لهنا. هاي باي كاينان ما ادري شو اسمها. تختار اللبس، تروح على special. هنا عندك الملابس، ملابس ما شو اسمه نينجا، ملابس ما هذا، ملابس ما زراعة، ملابس ما شرطة. اطلع صير الشرطي. ها هي. وعندك سلاح، بس هو ما يعطيك سلاح، لازم انت تكتب الشرطة تاخذ سلاح. وإذا تريدون تحطون سيارة، تروحون على الكيدار، اي هي هاي، تحطون هاي سيارة الشرطة. خلاص صرت الشرطة. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا like واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد، و bye bye.